أملاح بزح ساعن ببزح منقدن قدم نبوتاتنا ونبيات كيلو تزاربو أبزن دحروت معالفتات قنا بتوراس كله زقبرو بقون علم زفتر ودو غيرو تزاربنا ناي علوتو عمنا لاتين قداس يزنبب نبابات قال أملاخ قداماي نباب كابتب ياسود سيراك مراف 4 شوعاتن كفقدي كلتك سعفقدي 10 حده كمتين سبحين مسوات السلام كابز قربي نقزابيهر زفليوو داويد دما كام ماكل دك إسرائيل تفليو تحري نسو مسانابس كم مس محاسي مس دبتات دما كم مس عياتات يزاوت نبري منسي كله نتي نقوع قزف سب قتلو كاب هزبيخا وردت أرحقي امن وانكف سديدو يجهار نزنبري قولياد وقعو أم مدري كم زرقاح قبرو إزخا نعتازيو العولك زابيهر سلاز تمهللئيو نسخا نتي أوج جقنا نزخوني نخغتل نحايلو صنعت هبو بزخا حيل هزبو العول كم زخوني قلسي داويت 10 مسكتلي اون نادوو اغزابيهر باريخو أزي خبر زخونة زود منقستي مسدف اون أمسكنوو نخلو وغن يمسقو زنبرو صلعتو دمسسوم يقامون زنبرو فلسطماويان أطفوم حيلمون أتكمو كساب لومي خاكمو إلوم ألو داويتا كلو تكبارو نتعزيو العل زخونة قدوس اغزابيهر يمسكنو نبري كل خبري نزبل خا ناوي هبو نبري بملو لبو مزمول مسغانا يزمرولو نبري نفطاري اون يفقرو نبري بدمصوم طعم زما ازو زيما ما انت كدالو اب قدمي مسوي مزمران يسرع نبري اب عمل زبعلو بعلات سرعي بزغبا كبري كم زخبرون غبري بزن معلتات زين نسم اغزابيهر بمزمور مسغانا يودسو ካብ ንግሆ ጀሚሮም ከዓ ኣብ ቤት መቕደስ ምስጋና ከቃልሑ ይውዕሉ ነበሩ እግዚአብሔር ንዳዊት ሓጢያቱ ኣርሓቐሉ ንሓይሉ ድማ ንሓዋሉ ልዕል ኣበሎ ነገስታት ዝግባእ ኪዳን ኣተወሉ ኣብ እስራኤል ድማ ክብሪ ዝመልኦ ዝፋን ሃቦ ካልኣይ ንባብ ካብ መዝሙር ዳዊት መዝሙር 18 ፍቕዲ 31 41 فقدي 50 كسع فقدي 51 بجكا እግዚአብሔር أملاخ يلبون بجكا أملاخنا خا عقبا يلبون زدحنوم دليوم آويو زدحن جنا أينبرن ناب እግዚአብሔር كا طمتو نسو جنا أيملسلومن እግዚአብሔር ንጉስ ዓቢ ዓወት ይህቦ ንقبኡ ማለት ዳዊትን ንዘርኡን ንዘላለም ጸንሕ ፍቅሪ ይህቦም ሳልሳይ ንባብ كونجل ماركوس مقراب 6 كفقدي 14 كسع فقدي 29 سم يسوس آمنا توريو سلزنبري نقوس هيرودوس كمزي زسعب سمعي قال يوم يوحنس متمق كاموتات تنسيو سلزي كمزي زبالي تأمرات باو يقبر على بلو كالوات جنا إلياس إيو بلو كالوات كا نبي إيو ويكا كم حدا كابتم نبيات إيو بلو هيرودوس جنا نزي مسمعي ازي يعني اترؤسو زسيفكيو يوحنسيو نسو خاموتات تنسيو يبالي هيرودوس نهروديادا سبيتي فيليبوس حواتيوا نبر امو بسرالي اخو يوحنس حيزو ابيت ماسرتي اسيرو نبري مخنياتو خا يوحنس نهرودوس سبيت حوخانا اخاخت كون ايقبا كان سلي زبولو ايو هيروديادا بزي تقيما كتقتلو تدلي نبرت انت خوناجن ايكالتن مخنياتو دما هيرودوس يوحنس صادقن قدسن سب مخانو فليطو يفرهن كفو نجر كيبصحو اون يحلوو نبري هيرودوس زربا يوحنس كسمع كله ازيو يقنق نبري انت خوناي እናት ሓጎሰ ዳ ኣይሰምዖ ነበረ ሄሮዶስ ተወልደላ መዓልቲ ከኽብር ንመሳፍንቲ ንመኳንንቲ
ናይ ገሊላ ዓበይቲ ዓዲ ምሳሕ ምስ ገበረ ሽዑ ምቹ መዓልቲ ሆነ ጓል ሄሮድያዳ ድማ ኣትያ ሳዕስዐት ንሄሮድስን ነቶም ምስኡ ኣብ ማኣዲ ዝተቐመጡን ከዓ ኣሓጐሰቶም እቲ ንጉስ ነታ ጓል ዘሊኽዮ ለምንን እሞ ክህበኪ እየበለ ክሳብ ፍርቂ መንግስተይ እንተኾነ እውን ዝለመንክኒ ክህበኪ እየ ኢሉ መሓለላ እታ ጓል መጺኣ ነዲኣ እንታይ ክልምኖ በለታ ንሳኻ ርእሲ ዮሃንስ መጥምቕ በለታ ሽዑ ቀልጢፋ ናብ ንጉስ ኣትያ ርእሲ ዮሃንስ መጥምቕ ሕጂ ኣብ ጻሕሊ ጌርካ ሃበኒ በለቶ እቲ ንጉስ ድማ ኣዝዩ ሓዘነ ምእንቲ ማሕልኡን ምእንቲ እቶም ምስኡ ተቐሚጦም ዝነበሩን ግና ከኣብያ ኣይደለየን ሽዑ እቲ ንጉስ ንሓደ ወተሃደር ልኢኹ ርእሲ ዮሃንስ ከምፃ ኣዘዘ ንሱኻ ናብቲ ቤት ማእሰርቲ ከይዱ ርእሲ ዮሃንስ ሰየፈ ነቲ ርእሱ ብጻሕሊ ኣምፂኡ ነታ ጓል ሓባ እታ ጓል ድማ ነዲኣ ሃበታ ደቂ መዛሙርቱ ነዚ ምስ ሰምዑ ከይዶም ነቲ ሬሳ ዮሃንስ ወሲዶም ቀበርዎ እዚ ቃል እግዚአብሔር አምላክ እዩ ቃል እግዚአብሔር አምላክ ተመስገነ ይሁን